ده حقيقي فعلا، انا حجزت تذكرة ذهاب لمصر. كريم عثمان، هل الشهرة أثرت فيك للأحسن ولا للأسوأ؟ هل اليوتيوب بيدي فلوس؟ السلام عليكم، عاملين ايه؟ وحشني والله. بقالنا كتير كده مسافرين من الصين على دبي، يعني ما عدناش شوية على بعض. فالنهاردة ان شاء الله هيبقى فلوج بكلمكم فيه عن شوية ابديتس مؤخرا حصلت، والحاجات اللي هتحصل الفترة اللي جاية. كنت قلت لكم الفيديو اللي فات اكتبوا الاسئلة بتاعتكم اللي انتوا عايزين تسألوها عشان اجاوب عليها في الفيديو ده. فنص الفيديو ده ان شاء الله هجاوب على اغلبية الاسئلة اللي انتوا سألتوها، ولكن في سؤال هرد عليه في الاول، اللي هو السؤال اسم الفيديو ده، وهو ليه علاقة بنزولي مصر الفترة اللي جاية. وده غالبا يعني هيجاوب على نص الاسئله اللي اتسالت. كان نفسي الصراحه اخدكم ونطلع نتكلم بره، بس الجو حرفيا تلج تلج، ويعني في شويه مطره على شويه هواء على شويه مش عارف ايه. فخلينا بقى قاعدين في البيت ونبدا نتكلم عن اول حاجه، وهي سفري لمصر. طيب مبدئيا ردا على اسم الفيديو اللي هو تذكره ذهاب بدون رجوع لمصر، ده حقيقي فعلا، انا حجزت تذكره ذهاب لمصر. انا نازل مصر ان شاء الله 3 شهور، يعني احتمال يكونوا 4 شهور او 5 شهور، لسه مش متاكد بالظبط، بس الاكيد ان هم 3 شهور. طيب اول سؤال هيتسال، انت نازل تستقر في مصر؟ لا، مش نازل استقر في مصر، انا نازل فتره معينه وراجع تاني على انجلترا. تاني سؤال، نازل مصر اعمل ايه؟ نازل مصر عشان عندي افكار كتيره جدا محتاج اعملها في مصر، لسه مش متاكد طبعا ايه الافكار اللي هتمشي، ايه الافكار اللي مش هتمشي، ايه اللي هينفع ايه اللي مش هينفع، بس في حاجات كتيره جدا عايز اعملها في مصر. ده بالنسبه للفيديوز. بالنسبه لحياتي الشخصيه، هبقى نازل انا وايان، ولكن مراتي هتبقى قاعده هنا، هي وحنين ويوسف، لان هي لسه عندها جامعه، لسه اخر سنه في الجامعه، لسه فاضل لها حوالي 3 شهور. ولكن ايان اخر سنه ليه في المدرسه العاديه، المفروض السنه اللي جايه هيبدا حاجه اسمها GCSE، فبالنسبه له الموضوع دلوقتي عادي، ممكن يوقف مدرسه بحيث ان هو يخش السنه الجايه GCSE. هنا وقت الفيديوهات اللي عاملها في مصر حاجات مختلفه كتير، يعني كلها مختلفه عن بعض. بعض الحاجات هتبقى بسافر مدن معينه في مصر فيها قصص مختلفه، فيها افكار جديده حابب ان انا اعرضها عليكم، حاجات انا شخصيا ما اعرفهاش. في سلسله تانية عايز ابداها ان شاء الله، يعني عايز اعملها لكم مفاجاه، هتبقى حاجه مختلفه وان شاء الله باذن الله تعجبكم. ومن هنا احب اقول، لو في اي حد في مصر عايش في القاهره، عايش بره القاهره في اي مدينه في مصر، وشايف ان البلد اللي هو عايش فيها قصه، فيها حكايه، فيها حاجه حصلت، وشايف ان هو ممكن نعمل منها فيديو نغطي بيها القصه دي ونتكلم عنها، يبعت لي على الايميل اللي هو كريم السيد فلوجز القصه ويتكلم عنها، وان شاء الله باذن الله اتواصل معاه ونحاول ان احنا نروح نصورها. فتعالوا بقى نكمل بقيه الفيديو وناخد الاسئله اللي انتوا سالتوها ونجاوب عليها. المحترف الفلسطيني بيسأل، بيقول السلام عليكم، ليش ما بدك تستخدم كاميرات فول فريم؟ وإيه هي كاميرتك الحالية؟ كاميرتي الحالية هي سوني A6600، دي الكاميرا اللي أنا بستخدمها دلوقتي. الكاميرا دي والكاميرا دي. ليه مش بستخدم فول فريم؟ الصراحة مش فارق معايا أوي الموضوع، أنا مرتاح جدا مع الكاميرا الكروبت اللي أنا بستخدمها دلوقتي. بحس إن الفول فريم أغلبيتها كاميرات كبيرة، وأنا الصراحة يعني مبسوط بالحجم الصغير ده. ممكن مستقبلا أغير أجيب حاجة فول فريم تبقى أكبر شوية، بس حاليا يعني انا ماشي بالكاميرات دي. هو بيقول برضو ان هو متابع من فلسطين بقاله سنتين. على راسي والله اهل فلسطين، وعلى راس الناس اللي متابعه بقالها سنين. حلوه دي، الناس اللي من فلسطين والناس اللي متابعه بقالها سنين. خالد عيسى بيسأل، ايه اخر قرار اخدته وندمت عليه، واخر خطوه اخدتها في حياتك وفرحان انك ما اجلتهاش؟ الحمد لله الحمد لله، يعني فضل ونعم من عند ربنا، مفيش اي قرار اخدته مؤخرا في حياتي وندمت عليه. والحاجه اللي انا يعني اتبسطت ان انا عملتها مؤخرا وما اجلتهاش، هي ان انا اتجه لليوتيوب كشغل فول تايم، وما اجلتوش. قلت مثلا انا هتخرج من الجامعه واشتغل شويه وبعد كده ابقى اشوف اليوتيوب ايه خياله، لكن انا خلصت جامعه ركزت في اليوتيوب على طول، والحمد لله يعني الدنيا مشيت تمام. ده بالنسبه لي يعني شيء كويس. مصطفى رضوان بيسأل، لو جالك فرصة تتعاون في فيديوهات مع 3 يوتيوبرز عرب مش مصريين كتجارب جديدة، هتختار مين؟ عرب مش مصريين، في جو حطاب، عمر فاروق، وباسل الحاج، وممكن نضيف عليهم انس اسكندر. يعني 4 بقى مش 3. فيعني ال4 دول بالنسبه لي من الناس المفضلين، ان انا بحب اتفرج عليهم جدا. فلو في مجال للتعاون مع اي حد عربي مش مصري، طبعا ال4 دول يعني يعتبر اول ناس بالنسبه لي. كريم عثمان، هل الشهرة اثرت فيك للاحسن
ولا للأسوأ؟ والله يا كريم الحمد لله، انا يعني من الحاجات فعلا اللي انا باخد بالي منها قوي هي موضوع الشهرة. موضوع الشهرة لان هي سهل جدا ان انت تقع فيها وتلاقي نفسك اتسحلت في حاجات تانية وانشغلت بالفلوس والارقام والكلام ده كله. فالموضوع صعب جدا ان انت تلتزم بيه، بس في نفس الوقت مهم جدا ان انت تلتزم بيه. مهم جدا ان انت تبقى عارف فين حدودك، تبقى عارف ان انت في خطوط ما ينفعش تتخطاها، ودايما ترجع لاصلك والمكان اللي انت بدأت منه. فالحمد لله يعني لحد دلوقتي الشهرة ما أثرتش عليا أي تأثير سلبي. بالعكس، أنا كل ما يعني بحس إن في ناس بتشوفني أكتر، الفيديوهات بتوصل لناس أكتر، ده بيزيد عليا ضغط، بيخليني أفكر إزاي إن أنا أهتم بالحاجة اللي أنا بعملها دي كويس، وإزاي إن أنا دايما أبقى عند حسن ظن الناس وهي بتتفرج عليا. في سؤال اتكرر بكذا طريقة وبكذا صيغة، اللي هو ليه أولادك ما بيظهروش في الفيديوز؟ هو الصراحة ما فيش سبب معين. يعني مثلا أنا مش جيت قررت إن أنا أولادي مش هيظهروا دلوقتي، لا خالص، بالعكس. انا لما يبقى في فرصه بيطلعوا معايا، مفيش فرصه يعني مش هطلعهم غصب. وغير كده انا في الفتره الاخيره دي كنت مسافر كذا حته، الصين، دبي، فكان في سفر كتير، فما كانش في فرصه ان هم يجوا معايا، مثلا كان عندهم مدارس. فبس هي دي الفكره يعني، ما عشان كده ما كانوش بيطلعوا. لكن مفيش سبب معين، يعني مثلا انا ما قررتش ان انا مش هطلعهم، لا خالص. في مجال ان هم يطلعوا هيطلعوا، لو مفيش يعني مش هيطلعوا. شريف محمود بيسأل ازاي بتعرف ان الفيديو ده نجح او عمل الارقام اللي في دماغك ولا لا؟ مبدئيا يا شريف، انا ما بحطش ارقام في دماغي. يعني ما بحطش مثلا بقول الفيديو ده هينزل لازم يجيب مليون مشاهدة، لا مفيش كده خالص. انا بالعكس، يعني دايما في فيديوز معينة بتتعمل ببقى بتمنى ان هي تنتشر اكتر وناس اكتر تشوفها، ولكن ده مش معناه ان انا ببقى حاطط في دماغي رقم او هدف معين، لا. انا بعمل الفيديو بحاول دايما ان انا احط احسن ما عندي عشان يعني الناس تشوفه وتشيره وغيره يشوفه. التليفون جه. Hello? Hi there, I've got two parcels from Amazon for you. Yeah, I'll open the gate for you. One second. Thank you. فباختصار ما يبقاش فيه هدف معين الفيديو ده هيجيب كام او هيحقق ارقام معينه ولا لا. يعني ما بيفرقش معايا. طبعا اتمنى ان هو يوصل لاكبر عدد من الناس، بس يعني ما بقاش حاطط رقم في دماغي معين. طيب خلينا ناخد سؤال مختلف شوية من على الفيسبوك، لأن الفيديوهات بتنزل على اليوتيوب وعلى الفيسبوك. خالد بيقول لو سؤالي هيضايقك مش عايز أعرف إجابته. طب ليه سألته يا خالد؟ هو أنت شغال إيه؟ أو بالأصح الفلوس اللي معاك بتخليك تسافر كل شوية لدولة شكل من غير ما تأثر في اقتصاد العيلة؟ بص يا خالد، هنجاوب على السؤال ده بالتفصيل. اول حاجه انت قلت انت شغال ايه. انا شغال على اليوتيوب صانع محتوى. انا دلوقتي بصنع محتوى على اليوتيوب وعلى الفيسبوك. هل دي شغلانه؟ شغلانه. انت بتاخد فلوس من اليوتيوب وبتاخد فلوس من الفيسبوك. طيب بالنسبه للسفر، انا لو مسافر شغل يعني رايح لحد بلد تانية عشان اعمل فيديو، فغالبا هو بيدفع حق الطيران والاقامه وبيديني فلوس حق الفيديو اللي انا بعمله. طيب عشان نقفل الموضوع ده تماما، وانا شخصيا ما عنديش مشكله ان انا اتكلم في حاجه زي دي. في ناس ممكن تحس ان هي لا، انا مش هتكلم في الموضوع ده. انا بالنسبه لي عادي. هل اليوتيوب بيدي فلوس؟ هل اليوتيوب بيدي فلوس كويسه؟ تعيش فرد واسره؟ بس كده. طبعا في كذا حد سأل نفس السؤال ده او سؤال قريب. فجلال مثلا بيقول كام الدخل الذي تجنيه شهريا من اليوتيوب؟ عبد الرحمن الدالي بيقول كريم ما فكرتش تقدم محتوى قوي بجانب الفلوجز؟ زي مثلا انت قوي جدا جدا في التصوير والمونتاج، ليه ما تعملش قناة تانية لتعليم التكنيكس دي؟ وفي ناس كتير اعتقد هتشجع الفكرة دي. انا سألت السؤال ده قبل كده وما جاوبش عليه، عشان كده نجاوب عليه دلوقتي. بص يا عبد الرحمن، انا شخصيا بجد يعني والله العظيم ده ما اي حاجه، انا مش شايف نفسي خالص قوي جدا في التصوير والمونتاج. لا بالعكس، انا في نص الاوبشنز اللي في الكاميرا لحد دلوقتي انا معرفهاش. وفي المونتاج برضو يعني ضعيف، ما بحسش نفسي ان انا حاجه. فمش متخيل ان انا اعمل فيديوز اعلم فيها حد التصوير او المونتاج وانا اصلا على قد حالي. يعني بجد انا شايف نفسي يعني لسه في الاول خالص. ممكن يوما ما ان شاء الله لما الواحد يحس ان هو يعني عنده المقدره وهو فعلا قادر، ساعتها ممكن نبقى نعمل النوعيه دي من الفيديوهات. في كذا حد بيسال على الاسطبل اللي انا قلت هحوله استوديو. حاليا في شغل كتير بيحصل في الاسطبل ده، يعني بقالنا مثلا شهر شغالين عليه. للاسف مش هلحق اخلصه دلوقتي لان انا طبعا نازل مصر خلاص كمان اسبوعين، فمش هلحق. ولكن ان شاء الله باذن الله لما ارجع هخلصه. ولكن لحد دلوقتي
تعالوا اوريكم شويه الشغل اللي حصل. يعني مش هخش جوه، بس يعني ايه من بره كده. بالنسبه للمكتب طبعا هنا كان في بيبان، البيبان اتشالت. دي الحيطه الجديده عشان هنقفل خالص الحته دي. وكل ده طالع من الاسطبل. كل ده حاجات كانت في المكتب، زبالة وحيطان ومش عارف ايه وبتاع. فده كده حاجة بسيطة يعني. المهم بيسأل سؤال انا يعني جاوبت عليه قبل كده، بجاوب عليه في كل مرة بعمل فيديو ليه علاقة بريفيو، بس هجاوب عليه تاني دلوقتي. فهو بيقول انت بتشتري الجيمبل ولا بيجي هدية؟ ولو هدية بيجي لك مقابل حاجة انت بتعملها للشركة ولا ايه بالظبط؟ بص يا ميمو، اي حاجة بيتكتب عليها ان هي ريفيو او بقول مثلا ده ريفيو للمنتج ده معناه ان الشركة بعتتهولي، ما ادونيش اي فلوس، ما خدتش منهم اي حاجة غير المنتج ده، بحيث ان انا راجعه اقول الحاجة الحلوة اللي فيه والوحشة اللي فيه. ما باخدش منهم فلوس، بس بيفضل معايا المنتج ده. ولكن لو انا بعمل اعلان لحاجة فهتلاقيه مكتوب ان ده برعاية الحاجة الفلانية او مش عارف ايه sponsored by. فده معناه ان انا بعمل اعلان لمثلا شركة او منتج او ايا كان، وساعتها انا باخد فلوس على الاعلان ده. خلينا ناخد اخر سؤال النهاردة من اميرة حمزة، بتقول هل زوجتك غيرت اسمها بعد الاسلام؟ هي غيرت اسمها بعد ما اسلمت، بس ده مش معناه ان لو في حد بيخش الاسلام جديد محتاج ان هو يغير اسمه، لا خالص. ممكن اي حد يخش الاسلام يفضل باسمه زي ما هو، لكن هي ما كانتش اصلا بتحب اسمها قبل الاسلام، فزي ما تقولوا ايه خدتها فرصة ان هي تغير اسمها. لحد دلوقتي يمكن اهلها لسه بينادوها باسمها القديم، ما بيردوش ان هم يقولوا اسمها الجديد. بس باختصار كده دي كانت الاسئلة اللي انتوا سألتوها. في طبعا ما شاء الله اسئلة كتيرة جدا، بس يمكن يعني 90% من الأسئلة اللي اتسألت هي أسئلة أنا جاوبت عليها في فيديوز قبل كده. فلو سؤالك ما اتقالش النهاردة غالبا جاوبت عليه في فلوج قبل كده، فممكن تخش تشوف ال Q&A اللي أنا عملتهم قبل كده في الأسئلة على القناة. أو ممكن لو ما تجاوبش عليه في فيديو أسئلة وأجوبة، زي مثلا سؤال مراتك ليه ما بتظهرش معاك، اتجاوب عليه في فيديو تاني كان اسمه قصة إسلام زوجتي، هيظهر فوق هنا دلوقتي هنا. فخش اتفرجوا عليه لو انت يعني عايز تعرف ليه هي ما بتظهرش. وبس كده، اشوفكم ان شاء الله الفلوج اللي جاي. في الفيديوهين اللي جايين هيبقوا ان شاء الله حاجة مختلفة اعتقد، يعني ان شاء الله باذن الله. وبعد الفيديوهين اللي جايين او بعد الثلاث فيديوهات اللي جاية هنبدأ ان شاء الله رحلة مصر والنزول لمصر، ورحلة جديدة زي ما قلت هي رحلة مفتوحة، لسه انا ما حجزتش رجوع، انا حاجز ذهاب بس. ان شاء الله باذن الله هقعد 3 شهور او 4 شهور لسه مش عارف، بس ان شاء الله باذن الله يعني نعمل حاجة مختلفة. اشوفكم ان شاء الله الفلوج اللي جاي. السلام عليكم.